اي انا راويت. اسمه ليلة الهرير؟ عبد الحسين الفرقان. الهرير في قصر الرحاب. ليلة الهرير في القصر النهائي، اي. وبعدين قرأ وحامد السرحان قرأوا، فعبد الحسين قال لي: سيد مهدي، ترى التشييع صار التشييع صار، طلعوا رياجيل، راهي من حكموه، طلعوا رياجيل هذا وياه. هو ذاكر سيد احمد، ذاكر نساء قام تصيح وشو اسمه، بس ماكو تشييع رجال. قال: لا، كان اكو. فانا حبوب القاهره. بس كان يقول عبد الحسين القاضي، كان يقول اكو رياجيل، كان بس هو تقرا انت تبكي. حادثه. قرأت أكثر من مرة، مؤثر هو هذا. هو 43 واحد حزموهم 12 سنة، 43. عدالة عدالة. 12 ساعة، 43 واحد، وهم محاكمة واحد 60. انتم تبقون يعني اسولف لهم شويه، انا العوام. المعلومات بعدين. هسه مضمون الحديث ونماذج الحديث وزبدة الحديث تحجون، ولو كل حكيكم جيد ان شاء الله من رخصة الشيوخ واحنا اصحاب نحابهم ومضيفهم. من فضلكم، رخصتكم. شيخ. العفو. حتى انت ابو فاخر تقدر تحاسب يعني. لا بالعكس، هذا مضيف، هذا مضيف اهلنا ومضيفنا وشيوخنا واعزائنا، وذولا اعلام، ذولا اعلام الفرات الاوسط، ما في. طبعا احنا نرحب بهم بمثالاتهم هذا وبهذا المضيف، نرحب بهم. ذولا هم يعني رسل الانسانيه الاسلاميه، رسل التراث. من رخصتكم شويه فد نبدا مختصره حتى الاخوان. احنا مقبلين على عاصمة الثقافة الإسلامية سنة 2012 وهي النجف، وهاي إن شاء الله احنا هذا فخر لنا باعتبار أهل النجف، وفخر للعراق، وفخر لكل العالم الإسلامي. أنتم تعرفون النجف هي مهبط.